Hello dear students, I am Miss Suzanne, your science teacher on YouTube channel مدرستنا في البيت School at Home. Hello dear students, today we will learn lesson 3 in concept 1.2. حبايبي طلبة وطالبات الصف الخامس الابتدائي برحب بيكم. هندرس النهاردة مع بعض lesson 3 من concept 1.2 من منهج الساينس. activity 9 food chain. We have learned that food chain is a model that shows the flow of energy among living organisms in an ecosystem. اتعلمنا ان السلسلة الغذائية قلنا هي عبارة عن ايه؟ نموذج بيبين تدفق الطاقة بين الكائنات الحية في النظام البيئي. Now let's make a model of a food chain. تعالوا بينا يلا بقى نعمل احنا نموذج للسلسلة الغذائية. Complete the following food chain model using these words. عندنا words زي ايه؟ bird, grass, snake, hawk. طبعا احنا عارفين وهنأكد تاني ان لازم الفود تشين يبدأ ببروديوسر، يعني بمنتج، اللي هو ايه؟ لازم يكون plant، لازم يكون حاجة a living organism that can make its own food. اوكي، يبقى لازم نبدأ ببلانت. طب هو هنا مديني ايه بلانت؟ مديني جراس، الحشائش، يبقى هنكتب في اول مربع هنا جراس. اوكي، الانرجي هيروح من الجراس للجراس هوبر، لان الجراس هوبر هياكل الجراس. طب مين هيجي ياكل الجراس هوبر؟ عندنا بيرد، عندنا سنيك، عندنا هوك. بنبدأ من الكائن الاصغر. اوكي، يبقى مين اللي هياكل الجراس هوبر؟ البيرد، هنكتب بيرد. اوكي، بعد كده مين اللي هيجي ياكل البيرد؟ عندنا السنيك وعندنا الهوك. نخلينا الاول في السنيك، هنحط سنيك وبعدين اخر واحد هنحط الهوك. وكده احنا عملنا ايه؟ سلسلة غذائية. Now we have completed the food chain using the given words. Okay, give reason for. Some living organisms obtain their needed energy by eating other living organisms. Why? ليه بعض الكائنات بتحصل على الطاقة اللي بتحتاجها عن طريق انها تاكل حيوانات اخرى او كائنات اخرى تانية؟ ليه بتحتاج لكده؟ ببساطة because they cannot get energy directly from the sun. اوكي، لانها هي كمان ايه؟ ما بتعملش غذائها بنفسها، لانها لا تحصل على الطاقة مباشرة من الشمس زي البلانتس. They are not producers, they are consumers. And now let's check our understanding. Look at the following food chain, then put right or wrong. في الفود تشين اللي قدامنا عندنا جراس، بيتل اللي هي الخنفسة، فروج، سنيك and هوك. طب تعالوا نقرا بقى دلوقتي مع بعض السنتنسز المكتوبة ايه below. Beetle is considered as a producer living organism. هل البيتل is a producer؟ It can make its own food, or it can get energy directly from the sun? No, it must eat other living organisms, so it's not considered as a producer. ليه الخنفسة ما تعتبرش producer منتجة؟ لأنها لازم تأكل كائنات حية أخرى اللي هي النباتات. اوكي،
ما تقدرش تحصل على الطاقة من الشمس مباشرة زي النبات. يبقى هنا الجملة دي خطأ. هنحط علامة wrong. Number 2. Frog is eaten by the snake. بصوا كده على الصورة، هو بيقول ايه؟ ان الضفدعة اتاكلت عن طريق التعبان. هنا الإجابة صحيحة. اوكي؟ Because snake eats the frog, so the frog is eaten by the snake. حطوا صح. The hawk is a predator living organism. الهوك اللي هو الصقر هو فعلا من الكائنات الايه؟ المتوحشة، الكائنات المفترسة اللي هي بتاكل اللحوم. هنحط علامة صح. Number 4. Frog is considered as tertiary consumer. بصوا كده على الفود تشين. The grass is a producer. Beetle is a primary consumer. So the frog is a secondary consumer. هو هنا بيقول لي is a tertiary consumer. لا، هو مش من المستهلكين اللي هم الدرجة الثالثة. هو هنا بيعتبر مستهلك من الدرجة الثانية. اوكي؟ يبقى هنا برضو هنحط ايه؟ wrong. Now let's see activity number 10. Food webs. webs يعني الشبكات. الشبكة بتبقى ايه؟ متشعبة كده داخلة في بعض. اما السلسلة بتبقى ايه؟ في شكل سطر واحد. طبعا احنا بناكل انواع مختلفة من الطعام. different types of foods. تخيل ان هذه الأطعمة كلها متصلة بينا بخطوط في الشبكة. زي ما احنا شايفين الصورة، الولد بياكل لحوم، بياكل خضروات، بياكل فراخ، سمك، حلويات زي التورت، في ايه تاني؟ فواكه. دي كلها بتعمل ايه؟ زي الشبكة. ويمكن ان ترسم هذه الشبكات لتوضيح ان ازاي الكائنات متصلة كلها في الايه؟ في النظام البيئي. يبقى there are different types of foods you eat. Imagine those foods are connected to you by lines in a web, as you see in the figure. All living organisms, including you as human being, interact in food webs. And we can draw these webs to show how organisms are connected within ecosystem. اوكي؟ طبعا التشيكن، الفراخ دي اللي هو واكلها، الفراخ دي اكيد اكلت حاجات تانية قبل ما احنا ناكلها. نفس الحكاية السمك. اللحوم اللي جاية من البقر، البقر اتغذى على حاجات، على نباتات، وبعدين احنا اخدنا منها الطاقة. So what is meant by food web? Or what is a food web? It's a model that shows many different feeding relationships among living organisms. This is different from food chain. A food web is a model that shows many different feeding relationships among living organisms. يبقى الشبكة الغذائية هي نموذج بيوضح العديد من علاقات غذائية مختلفة بين الكائنات الحية. اوكي؟ طب دلوقتي تعالوا بينا نشوف interconnected food chains. السلاسل الغذائية المترابطة interconnected. A food web is made up of several interconnected food chains. يعني لما ناخد عدد من السلاسل الغذائية هنلاقيها كلها مترابطة مع بعض، بتكون لنا حاجة اسمها a food web. As we know, food chains show the relationship of food and energy that passes from one organism to another. احنا شفنا ان السلسلة الغذائية الواحدة بتوضح ايه؟ بتوضح تدفق الطاقة من كائن الى اخر. اوكي، تعالوا بينا بقى دلوقتي هنتخيل ان ازاي السلاسل الغذائية دي كلها مع بعض are connected to form the food web. Now let's take a look at this figure to understand what is meant by a food web. You will notice that the grass is eaten by the rabbit,
the mouse, and the grasshopper. Then the grasshopper is eaten by the bird and the frog. Look at the mouse. The mouse is eaten by the owl, the hawk, and the fox. The rabbit is eaten by the fox and the hawk, and so on. يبقى احنا لو بصينا للصورة علشان نقدر نفهم يعني ايه فود ويب، شبكة غذائية، هنلاحظ ان الحشائش تم اكلها عن طريق مين؟ الارنب، الفار، والجراس هوبر. وبعد كده مين اللي اكل الجراس هوبر؟ the bird and the frog. وبعد كده الماوس مين اللي اكله؟ البومة والصقر والثعلب. نيجي للارنب. الارنب اتاكل عن طريق مين؟ the fox and the hawk and so on. والحكاية بتستمر بالطريقة دي. إذا الحكاية مش عبارة عن سلسلة من واحد لواحد لواحد بس، لا، السلسلة متشعبة. So we have a food web connected to each other and shows many different feeding relationships among living organisms. So a food web is made up of several interconnected food chains. الشبكة نفسها بتتكون من سلاسل غذائية متعددة. As we know, food chains show the relationship of food and energy that passes from one organism to another. Where, as you have studied, the sun provides energy for producers, such as plants, to make their own food during photosynthesis process. طب احنا لو بصينا للويب اللي قدامنا ده هنلاقي ان البروديوسر هو مين؟ the grass. Then plants provide food for a series of consumers which may eat only plants. زي مين؟ زي الرابت، زي الماوس، زي الجراس هوبر. دول بيعتبروا البرايمري consumers اللي هما بياكلوا plants بس، مش كده؟ أو بيبقى في حاجات تانية بتاكل plants وتاكل animals. So the ways in which many food chains interact within an ecosystem form a food web. دلوقتي افتكر عرفتوا يعني ايه food web. And now let's check our understanding. Classify the following organisms in the table below. مديني hawks, grasses, insects, trees, crocodiles, and mice. Mice is the plural of mouse. Mice يعني فئران. طب الجدول عندي متقسم للبروديوسرز، للبريديتورز، وللبراي. طب عندنا الهوكس، الصقر، هنحطه في انهي جدول؟ هنحط تحت البريديتورز. عندنا ايه تاني؟ جراسز. الجراسز طبعا من الحاجات المنتجة لانها هي بتاخد على طول الانرجي from the sun directly and they can make their own food. So grasses are producers. هنحطوا ايه هنا تحت البروديوسرز. insects. هل الانسكتس predators or prey؟ حيوان مفترس ولا هو بيعتبر فريسة؟ اكيد بيعتبر فريسة. هنحط الانسكتس تحت كلمة prey. the trees. trees الاشجار بتعتبر من البروديوسرز، مش كده؟ مش هي تعتبر ليها جرين ليفز وبتعمل their own food؟ اوكي، يبقى هنحطه ايه تحت البروديوسرز. الكروكودايلز ده مفترس، هنحطه تحت البريديتورز. مايس، المايس الفئران طبعا دول براي، هنحطهم تحت ايه؟ تحت البراي. احنا كده النهارده خلصنا الليسن 3 من كونسبت 1.2. اشوفكم على خير في الفيديو اللي جاي. باي باي.